نفهم أن تكون هناك قصة وتصدر لها 4 طبعات، لكن لأول مرة السعودية تهذي بجريمة و4 روايات، والأدهى أن القصص ال4 كاذبة كذبا عفنا، في حين أنه لا مفر. لكن السعودية تواصل الاعتراف رويدا رويدا، كل قصة تعترف فيها بجزء من الجريمة النكراء، وهذه المرة كان الاعتراف بالتقطيع بعد القتل، غني عن البيان أن السعودية لا بتتحقق ولا تحقق ولا تبحث عن إجابات. السعودية تبذل مجهودا عنيفا في التلفيق، تبذل محاولات مضنية لتأليف قصة، لكنها القصة المستحيلة حتى لو جاءوا بأجاثا كريستي. هذه المرة محمد بن سلمان يحاول محاولة يائسة لتبرئة القحطاني والعسيري، متوهما أنه يقطع الخيط قبل الوصول إليه. قال لك الفريق خدعهم وأخفى عنهم الجريمة. محمد بن سلمان كمن يتخبط في غرفة مظلمة مليئة بالمناشير فلا يجد مهربا، الجزاء من جنس العمل. هناك أيضا محاولة حثيثة لإبعاد القنصل تماما عن الموضوع، خدتوا بالكم؟ لم يأتوا على ذكره في القصة الرابعة بأي كلمة ولا حتى إشارة من بعيد، مع أن الجريمة تمت في مكانين، القنصلية اللي هو قنصلها وبيته اللي هو ربه. لكن يبدو أن الرعب الشديد من قبيلة العتيبي يخيم على الأجواء، ويبدو أن الوعد الذي قطعه طلمنشاره للقبيلة بعودة القنصل إلى السعودية وألا يمسسه أي سوء ما زال ساريا بقوة الدم. المؤتمر الصحفي كان يدعو للرثاء، دعوا إليه إعلامهم المنتمي إليهم كلية من أول سكاي نيوز والعربية وانت نازل، لكن كان لابد من وجود مراسل صحفي أجنبي، فكانت بلومبرج والتي تتجاهل تقريبا موضوع خاشقجي إكراما لسلمان وابن سلمان، لكن من مأمنه يؤتى الحذر. المراسلة سألت بوضوح عن علاقة ابن سلمان بالجريمة، فكانت اللعثمة فالالتفاف، فالسؤال مرة أخرى بوضوح، فكان الرد: هل كان لدى سمو ولي العهد أي دور في أو معرفة عن القضية؟ والشق الثاني، متى تعلم ولي العهد عن قتل جمال خاشقجي؟ أظهرت التحقيقات في النيابة أن الآمر بالاستعادة هو نائب رئيس الاستخبارات العامة. يوم الجريمة لم يكن عنده أي معرفة، وذلك وكما قدموا تقرير مضللا عن المهمة، وبعد تضارب ما يقارب 10 أيام صدر الأمر السامي الكريم بإحالة الموضوع إلى النيابة العامة للتحقيق فيها. دي مش دولة حلبظة. ده طبعا حضراتكم عارفين ان تركيا الرسمية رئيسا ورئيس وزراء ووزير خارجية ومتحدث باسم الرئاسة لم يذكروا اسم ابن سلمان اطلاقا، لم يأتي على لسانهم اصلا، لكن يكاد المريب يقول خذوني، تماما كمصيبة المتعهد التركي والتي جاءت في رواية كاذبة من الروايات الثلاثة السابقة، ولبسوا الرواية من ساعتها مش عارفين يطلعوه ازاي، فاكتفوا هذه المرة برسم تقريبي ليه، لا يعرفوا اسمه ولا تليفونه ولا عنوانه. كان معدي قدام القنصلية فقالوا له خدوا الشنط دي، فقال لهم ليه؟ دي فيها ايه؟ قالوا له لحمة. قال لهم بس عيد الأضحى خلص من أكتر من شهرين. قالوا له ما احنا بنضحي على طول. فخد المتعاون التركي الشنط ومشي. أما تبت شان أيام أفلام الهلوسة ما كانش يقدر يحط المشهد ده. واستكمالا لهذا الوقت الجد، وزارة الخزانة الأمريكية طلعت عقوبات على 17 سعودي متهمين بقتل خاشقجي، محاولة تعريضية والتفافية من ترامب، لكنها أكثر بؤسا ويأسا من الرواية السعودية. المخابرات الأمريكية لم يعجبها محاولات ترامب لإنقاذ ابن سلمان، فسربت لأكثر من وسيلة أنباء في شلال تسريبي كشلالات نياجرا أنها تعتقد أن ابن سلمان هو المجرم الرئيس، وأنه هو من أمر بقتل خاشقجي بعد فحص الدلائل التي لديها فحصا دقيقا. المخابرات الأمريكية لم تكتفي بهذا القلم على وجه ترامب ومن خلفه ولي العهد، بل عادت وسربت مرة أخرى لوسائل إعلام متنوعة إن خالد بن سلمان أخو ولي العهد وسفير السعودية في أمريكا دفع خاشقجي مباشرة للتوجه للقنصلية السعودية في اسطنبول، وأنه سيكون آمنا. فخرج فورا خالد بن سلمان ليعلن عبر تويتر أن آخر رسالة بينه وبين خاشقجي كانت يوم 26 أكتوبر 2017. لنعود لكلمة البداية، أنه لا مفر، ومن يحب السعودية عن جد زي ما بيقول الشوام ينحي القتل جانبا على الأقل، فلا أحد يريد أن تذهب التداعيات لأركان البيت السعودي ذاته،
لكن يبدو أن ولي العهد وأخوه في وجود الأب المكبل يسيرون بثبات بالبلاد إلى طريق الهاوية. الله غالب.